نحرص على خوة الطيب يا مال الغنى اللي يضيق تشال هموم قلبك معه بحزة الضيق بالفزعة يدري ذرا واللي يشيل أن ما ينفيك ما يسمع طبع الوفا من صفات عليهم مستوى من دون فزعات يمين ما طلب منفع صامل على وقفته بالمال ولا بجا وسامه هنا الهروج المقصير دا يشوش راسه على الجزلة وحلو النبع من دون حاجاتك ما دور عذر يمنع احرص على خوته لك لا تبيع خفا ما يطرحه يا خوي العز لا تجمع ولا الردي لا تدور حاجتك من ورا ترخصت من ثول دروب الاخوه باع اترك خوي الساعة يا مسندي في عمى محد اندغى راع الردى ما يفيدك زلت موجع اما خويا على الخوه مجود بنا ولا ترى الله خلق الفرد وبسع وان كانت تبغى نجاتك فالحياه الصلاه عمود دينك بامرك بالصلاه ارفع هذه ما تبغى عليها في حياتك وصاه اخر حياتك شر معروف وش مرجع حياة البشر معروف وش مرجع.